L'entraînement تاع الصباح كيما قلنا اللي هو حاجة très importante، ونقدروا نقولوا هي حاجة اللي داخله في le programme تاع l'athlète. هذه نظن الجمهور تاعنا والف l'entraînement تاع الصباح. كذلك نقول بلي كاين واحد l'ambiance تاع les athlètes تاعنا، والفوا بعضهم بعض، ولاو يعرفوا بعضهم بعض، ولاو صحاب مع بعضهم بعض، وهذا هو الحاجة وهذه الحاجة المليحه في البرنامج تاعنا. لميناهم ولاو درك عائلة DZ Fight. Bien sûr، و l'entraînement تاع الصباح، l'oxygène نقي، تكون bien reposé في المخ ديالك، donc حتمت à fond، وهذا هو l'objectif تاع les athlètes تاعنا. Bien sûr حمزه، la difficulté تاع les entraînements راهي تزيد كل يوم، لانه les athlètes راهم يقتربوا يوم بعد يوم من الحلم ديالهم. نروحوا نشوفوا l'entraînement تاع اليوم اللي كانوا فيه تاني اصابات. Comme chaque matin حنا نخدموا شوية physique basé على اليوم travail pliométrique اللي راك تشوفي مع même ال matériel pédagogique، c'est l'échelle، les plots، les assiettes، les cerceaux. نخدموا بزاف les appuis، les accélérations، les déplacements latéraux. هادوما ça travaille les articulations، ça travaille en même temps. الجهد، العمل كان العنوان الأبرز للحصة التقييمية اللي شهدت على كل شيء، حتى الإصابات اللي كان سببها نقص المنافسة كالعادة. كنت motivée قبل la séance. La blessure، c'est pas facile. كنت نتمنى ان شاء الله نجري ونطريني باش نصبح بطلة ان شاء الله. بعد رجلي كتبت لي، نتمنى ان شاء الله نبرى في اقرب وقت باش نولي بقوه. ان شاء الله سلامات، بالشفاء عليك، bon courage. ان شاء الله يا ربي، merci.